للجياد الرابحة سباقا واحدا. مسافة السباق 1200 متر. الجياد المشتركة 4. رقم 1 عروسة البحر تحمل 57 ويركبها طارق والمدرب مراد. رقم 2 الليمبي يحمل 54.5 بزيادة نص كيلو ويركبه فتحي والمدرب تمام. رقم 4 على هواه يحمل 55 بزيادة كيلو ويركبه ثابت. ورقم 5 نولا تحمل 51 ويركبها مسعد. الأربعة خلص استعراضهم قدامنا وفي طريقهم للبوابات والستارتر في الطريق. مستعدين. قاموا الأربعة خيل. عروس البحر ونولا والليمبي وعلى هواه. عروس البحر ونولا وعلى هواه والليمبي. عروس البحر ونولا على هواه الليمبي قربوا على السكة الدغري. عروس البحر ونولا دخلوا السكة الدغري. عروس البحر ونولا وعلى هواه والليمبي. عروس البحر ونولا وعلى هواه والليمبي. عروس البحر ونولا. عروس البحر ونولا. عروس البحر ونولا. الليمبي على هواه. عروس البحر ونولا بسوق وراه. عروس البحر ونولا بسوق وراها. عروس البحر نولا الليمبي على هواه. عروس البحر نولا الليمبي على هواه. عروس البحر ونولا بسوق وراها. عروس البحر نولا الليمبي على هواه. وننتظر نتيجة الحكم.